السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي أخواتي، نلتقي اليوم في فيديو جديد. فيديو اليوم متعلق بموضوع فيزا شنغن بالجزائر وبالدول العربية بصفة عامة. سوف نحاول في هذا الفيديو إن شاء الله التحدث على أسباب رفض فيزا شنغن. قبل ما نبدأ هذا الفيديو ما تنسوش الاشتراك في هذه القناة، وما تنسوش تضغطوا على زر الجرس ليصلكم كل الفيديوهات التي سوف أضعها على هذه القناة إن شاء الله. إذا بدون إطالة نعود إلى موضوع اليوم. الناس اللي تحصلت مقبل على رفض فيزا، اليوم اللي يريكوبيري فيه لو باسبور يلقى وثيقة على هذا الشكل. هذه الوثيقة تمثل سبب رفض الفيزا التي تقدم بها، ويلقى هنا 9 كازيي، ويلقى داير له اون كخوا على اون كازيي ولا بليزيور كازيي. إن شاء الله في هذا الفيديو سوف نتحدث عن هذه الأسباب، أسباب رفض الفيزا، وسوف نقترح حلول لتفادي هذه الأسباب. نبدأ بالموتيف نيميرو 1. السبب الأول وهو لو دوكيمون دو فواياج بريزونتي اي فو أو فالسيفيي. في حقيقة الأمر سبب الرفض هذا هو نادرا ما يتحصل عليه الشخص، وهو متعلق بجواز السفر، سواء يكون جواز سفر مزور أو يكون جواز سفر قد انتهت مدة صلاحيته. Le deuxième motif de refus, l'objet et les conditions du séjour envisagées n'ont pas été justifiées. معناه هدف الزيارة غير مبرر، وهو من أهم أسباب رفض الفيزا. سوف نحاول إعطاء أمثلة على ذلك لكي تكون الفكرة واضحة. مثلا شخص يتقدم بفيزا سياحة وما يحطش في لو دوسي تاعه ريزيرفاسيون دوتيل وما يحطش إيبرجمون. دونك في هذه الحالة لوبجي أو سبب الزيارة غير مبرر. مثال آخر، مثلا شخص يريد حضور مؤتمر علمي وما يحطش في لو دوسي تاعه une inscription في هذا لو كونغري ولا lettre d'invitation pour assister à cet congrès، أو مثلا une prise en charge par une société. معناه ما راش داير مبرر للفيزا تاعه. بالنسبة للموتيف نيميرو 3. Le motif numéro 3, vous n'avez pas fourni la preuve que vous disposez de moyens de substance suffisants pour la durée du séjour envisagé, ou vous n'êtes pas en mesure d'acquérir légalement ces moyens. معناه المال غير كافي وما قمتش بتقديم وثائق أو ضمانات مالية كافية لمدة إقامتك بهذه الدول. نعطي أمثلة على ذلك لكي تكون الفكرة واضحة. على سبيل المثال شخص يتقدم بفيزا سياحة وما يقدمش ان فيش دو باي تاع لي 3 ديرني موا، ولا ما يحطش الريليفي دو كونت دو فيز سوا ليستوريك ولا لو ريليفي دو كونت، ولا ما يحطش الريليفي دو كونت دينار. وكاين بعض الاشخاص يقول لك انا حطيت في لو دوسي تاعي، حطيت فيش دو باي تاع لي 3 ديرني موا، حطيت ريليفي دو كونت دو فيز، حطيت ريليفي دو كونت دينار، مي مالغري سا تحصلت على هذا لو ريفي لو موتيف 3. هادو الاشخاص سي فري حطوا هادو لي دوكيمون مي نساو جزئيات صغيره قد تؤدي الى هذا الرفض. على سبيل المثال شخص يخلص 20,000 دينار بار موا، معناه 2 مليون في الشهر، ويدير لك ريليفي دو كونت دو فيز يدير فيه 20,000 اورو. دونك كي تقعد تشوف كاينه ان ديسكوردونس في لي بابي اللي حطهم في لو دوسي دو فيزا. من جهه يخلص 2 مليون بار موا، ومن جهه اخرى داير لك 20,000 اورو في لو كونت تاعه. اي اون بليس دو سا يفيرسي هذه 20,000 اورو، يفيرسيها باغ اكزومبل اليوم، و دون زين سيمين ماكسيموم يعاود يروتيري هذيك لا سوم. معناه الاشخاص اللي راهم يخدموا في القنصليه يفيقوا باللي هذا الشخص راه مغونفلي لو كونت تاعه. مثال اخر، شخص يخلص 2 مليون بار موا ولا 3 مليون بار موا ويدير لك ريليفي دو كونت
devise فيه 2000 euro ويقول لك فوالا راني مكوفري لي فخي جورنالي تاع الفيزا اللي هي نورمالمون 65 euro الونتور دو 65 euro بار جور. يقول لك ان موا معناه عندي 2000 euro. بصح ما ينساش في لا ريزيرفاسيون دوتيل تاعه يدير ريزيرفاسيون دون ان اوتيل دو 5 ايطوال مدة أو ثمن الليلة الواحدة 300 اورو. دونك كي تحسب لي على شهر يطلق له 9000 اورو. و اونفان يقول لك فوالا تحصلت على لو موتيف 3. دونك أنا النصيحة اللي نقدمها لكم بور ايفيتي لو موتيف 3 بالنسبة للأشخاص اللي عندهم ان فيش دو باي لا باي تاعهم مليحة يحط ان فيش دو باي تاع لي 3 داني موا وحدها. سي با لا بان باش يحط لو ليفي دو كونت دوفيز ولا كونت دينار. بالنسبة للأشخاص اللي عندهم اون باي اللي ضعيفة مثلا من 2 مليون 3 مليون ولا ينجم يضيف معها ريلوفي دو كونت دوفيز ولا دينار. من الأحسن يحط ليستوريك باش يحقق الجزء الثاني من لو موتيف 3 باللي راه تحصل على هادو لي موان بطريقة شرعية. وبالنسبة لا ريزيرفاسيون دوتيل يدير في ان اوتيل موان يكون الثمن تاعه ما بين 25 حتى ماكسيموم 50 اورو بار جور. ويدير لا دوري تاع لو فواياج يديرها 7 جور 8 جور. سي با لا بين يدير ان موا هكا باش لي موان دو سيبستونس يكونوا كافيين باش يكوفري لا دوري دو سيجور تاعه اون فرانس. بالنسبة لو موتيف نيميرو 4 vous avez déjà séjourné sur le territoire des États membres pendant plus de 3 mois au cours de la période de 6 mois en cours. معناها قد تجاوزت مدة الفيزا. ندو مثال على ذلك. مثلا شخص يتحصل على فيزا سياحية. في هذه الفيزا عنده 3 أشهر في مدة 6 أشهر. تبدأ الفيزا في شهر جونفي وتكمل الفيزا في شهر جوان. يروح هذا الشخص يقعد مدة 3 أشهر في هذه البلد شنغن. يقعد مدة 3 أشهر يكمل لي 3 موا تاوعه ويولي في شهر أفريل ولا شهر ماي يتقدم بطلب جديد لفيزا. هنا يجيه لو موتيف نيميرو 4 باسكو علاه راه ديجا كونسوما لي 3 موا تاوعه دو فيزا توريستيك. باش الناس ما تغلطش إذا كان الشخص مثلا راح في هذيك 6 أشهر من جونفي حتى لجوان وقعد غير مدة شهر في هذه 6 موا هنا ينجم يدير رونوفلومون دو فيزا. بصح إذا كان كمل لي 3 موا تاوعه اللي يقعد لو مينيموم 6 موا ابخي لا دات دو روتور تاعه. إذا كان ولا مثلا في شهر أفريل يقعد 6 أشهر باش يعاود يدير اون نوفيل دوموند. بالنسبة لو موتيف 5 اي لو موتيف 6 هادو لي دو موتيف تاني نادرا ما يتحصل عليهم الشخص ومتعلقة بمشكل أمني. معناه هادو الأشخاص عندهم سوابق عدلية في دولة فرنسا أو دول أخرى شنغن ويكونوا اونريجيستري في ان فيشي يقولوا له لو سيستيم دانفورماسيون شنغن. هذا الشخص باش يكون في هذا لو فيشي كاين دي كونديسيون باش يدخلوه في هذا لو فيشي. يكون عنده سوابق عدلية ويكون كما احنا نقولوا دخل للسجن لمدة أكثر من سنة. والناس اللي تحصلوا على هذا الموتيف 5 ولا الموتيف 6 ينجم يدير ركور إذا كان اتصل بال CNIL. لا CNIL هي لا كوميسيون ناسيونال دانفورماتيك اي ليبرتي دو فرانس. تنجم تتصل بهم عن طريق البريد الإلكتروني وتشوف إذا كان لو نون تاعك فيغوري دون لو سيستيم دانفورماتيك شنغن. إذا كان مراش مونسوني في هذا لو فيشي تنجم تتقدم بان ركور. بالنسبة للأشخاص اللي لو نون تاعهم يكون في هذا لو فيشي يقعدوا 3 زون هما مونسوني في هذا لو فيشي وهذه لا دوغي قادر تكون رونوفلابل. بالنسبة le motif numéro 7 vous n'avez pas présenté l'élément
attestant que vous êtes titulaire d'une assurance maladie en voyage adéquate et valable. هذا السبب متعلق بالاسيرونس دو فواياج. بالنسبه لاسيرونس دو فواياج كما قلت لكم في الفيديو السابقه تاعي، لاسيرونس دو فواياج اللي قديرها دون زين اجونس تكون اغريي باغ ليتا ويكون فيها مونسيوني لا كوفرتور ميديكال مقدره ب 30,000 اورو. سي تري امبورطون باش تكون مونسيوني في لاسيرونس دو فواياج. بالنسبة le motif numéro 8, les informations communiquées pour justifier l'objet et les conditions de séjour envisagées ne sont pas fiables. معناه المعلومات التي تقدمت بها أو الوثائق التي تقدمت بها لتبرر سبب زيارتك إلى هذه الدولة غير موثوقة. بالنسبة le motif numéro 8 تقريبا كما le motif numéro 2. Le motif numéro 2 معناه ماكش داير هادو لي دوكيمون pour confirmer l'objet de voyage تاعك. لو موتيف نيميرو 8 راك داير هادو لي دوكيمون مي هادو لي دوكيمون غير موثوقه، سوا دير دو دوكيمون مزوره ولا دير دي دوكيمون مي كي نو سون با فيابل. ندو مثال على ذلك، مثلا شخص اللي راه حاب يروح للعلاج مثلا في فرنسا او اسبانيا، يدير ان رابور ميديكال باللي يسحق لي سوا باغ لو ميدسان تريتون تاعه، مي ينسى باش يدير لو رونديفو دو كونسلطاسيون في لا فرنسا ولا لاسبان ولا لو رونديفو دوسبيتاليزاسيون. ولا نعطو مثال اخر، وهذا المثال متواجد كثيرا بالنسبه لا ريزيرفاسيون دوتيل. كاين بعض الاشخاص يدير لك لا ريزيرفاسيون دوتيل، معناها راه داير لو دوكيمون كي جوستيفيي لوبجي تاعه اللي هو التوريزم في لا فرنسا ولا لاسبان، مي لا ريزيرفاسيون هذه ما تكونش افيك كونفيرماسيون. بالنسبه للاشخاص اللي يعملوا في القنصليه في القنصليه تاع هذه الدول، عندهم الحق باش يتصلوا مع لوتيل ويشوفوا اسكو فغي هذا الشخص راه مريزيرفي في لوتيل ولا ماهوش مريزيرفي. انا النصيحه اللي نقدمها بور ايفيتي هذا لو موتيف نيميرو 8 بالنسبه للاشخاص خاصه فيزا توريستيك، يديروا ريزيرفاسيون دوتيل افيك كونفيرماسيون ويديروها دون زين اجونس اغريي، ييفيتو لي سيبر، باسكو على لي سيبر سوا يدير لك ريزيرفاسيون سون كونفيرماسيون ولا يدير لك ريزيرفاسيون افيك كونفيرماسيون مي من بعد انولي هذه لا كونفيرماسيون ابري 2 جور ولا 3 جور كي انت تروح انولي هذه لا ريزيرفاسيون. علاه؟ باسكو كان يخلي هذه لا ريزيرفاسيون قادر يخلص دي فري دو بلوس، ولا يخاف لا ينسى لانيولاسيون تاع لا ريزيرفاسيون ويدوا له الدراهم، هذا لوتيل يدي له دراهم من الفيزا كارت تاعه. دونك النصيحه اللي نقدمها سيرتو الناس اللي يتقدموا فيزا توريستيك يديروا لا ريزيرفاسيون دوتيل افيك كونفيرماسيون دون اون اجونس اغريي. دونك بالنسبه لو موتيف 9 متعلق بلو نيفو سوسيو ايكونوميك تاع لا بيرسون اللي ديبوزي لو فيزا تاعه. Votre volonté de quitter le territoire des États membres avant l'expiration du visa n'est pas pu être établie. معناه شاكين في البقاء تاعك في البلد شنقل اللي راك رايحه بعد انقضاء الفيزا. هما جينيرالمون هادو لو موتيف 9 يتحصلوا عليها الاشخاص اللي فيهم الدوت باش يقطع، صدير يحرق الفيزا. مثلا شخص يكون سيليباتير ماشي كيما شخص ماريي افيك دي زونفون. الشخص سيليباتير يخافوا منه بوكو بلوس باش يحرق الفيزا بارابور الشخص اللي يكون ماريي. مثلا الشخص اللي عنده خدمه ستابل مثلا دون مثلا في ليطا ويكون لا باي تاعه تكون مليحه، هذا الشخص ما يشكوش فيه مقارنه بشخص اخر اللي يكون عنده مثلا ان ترافاي عند مثلا بريفي وتكون لا باي تاعه قليله، هنا يشكوا باش هذا الشخص غادي يحرق الفيزا. النصيحه اللي ننصحها بور ايفيتي هذا لو موتيف بالنسبه للاشخاص اللي متزوجه مثلا يحط فيش فاميليال باللي هذا الشخص متزوج وعنده اولاد مثلا. بالنسبه لسيليباتير الاشخاص مثلا لي زيتيديون ولا يحط اون اتيستاسيون دانسكريبسيون دون اون يونيفرسيتي ولا يحط اون كارت ديتيديون باللي جو سوي اتيديون وراني ستاب في البلاد تاعي.
إذا بهذه الطريقة نكون قد أنهينا فيديو اليوم الذي كان يتحدث حول أسباب رفض فيزا بالجزائر وبالدول العربية بصفة عامة. إن شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. ما تنسوش الاشتراك في هذه القناة، وإذا كان عندكم أي سؤال تنجموا تتركوه في خانة الأسئلة. سوف أحاول إجابة على الأسئلة التي أعرف الإجابة عليها. نلتقي في فيديو آخر إن شاء الله.